عليكم. باش نصايبو هاد لا بتيت تروس وهاد لو بتي ساك بور لي زونفون زوين سو فورم ديال البومه ولا لويبو. غادي نحتاجو اون بيلوت دو ليل، غنحتاجو الصوفه خيط الصوف، وغادي نحتاجو كروشي رقم 4.5. اذا غادي ندير اول حاجه غادي نبدا بهاد البلاصه اولا القاعده ديال الحقيبه. اذا غادي ناخد الخيط ديالي، انا دوبلتو على جوج باش يجيني الصاك يجيني واقف في الحقيبه، تجيني واقفه ما تجينيش رخوه. دونك غادي ندير هنا وغادي ندير 16 16 غرزه حشو اولا سيز ماي سيري. غادي ندير واحد، ندخل الخيط هنا نخرج هكا، هذه هي السلسله يعني في هاد الضفره كندخل هنا. دونك غادي ندير 16 سلسله ونطلقاو. من بعد ما درت 16 سلسله غادي ندير 16 سلسله وغادي نزيد واحد 3 ديال الغرز. علاش؟ حيت غادي ندير عمود بلفه واحده ولا اون بغيد. دونك غنمشي لهنا، غادي نقص هاد 3 السلاسل وغنمشي هنا وغادي ندير عمود بلفه واحده اولا لا بغيد. غادي نمشي بحال هكا عاوتاني، غادي ندير عاوتاني هكا، غادي نبقى بحال هكا غادا حتى غادي نقرب لاخر سلسله. اذا هنا وصلت لاخر سلسله، هنا اخر سلسله غادي ندير فيها 6 غرز اعمده بلفه واحده ولا 6 لي بغيد في نفس الغرزه. ها الاول، ثاني، باردون، ثاني، ثالث، رابع، الخامس، هنا، السادس. دونك نحسب هنا 3 6. صافي ملي زدت هنا 6 غادي ندير هنا في الغرزه المواليه غادي ندير غرزه العمود بلفه واحده. هذا غادي ندخلو هنا باش ندخلو هنا. دونك غادي ندير هنا اذا عمود بلفه واحده، غنبقى غادا بحال هكا عمود بلفه واحده، غنبقى بحال هكا في الصف حتى نوصل لهاد الغرزه الاخيره. اذا ملي وصلت للغرزه الاخيره اللي فيها 3 سلاسل، فهذه غادي ندير 5 باش يولي عندي بحال هنا 6 وهنا تولي عندي 6. دونك انا ديجا عندي وحده، غادي ندير 5 اعمده بلفه واحده. اذا هنا غادي ندير في نفس الغرزه غادي نزيد هنا 5 غرز اعمده اولا 5 اعمده بلفه واحده. دونك هنا 3 4 5 وهذا هو السادس. غادي ندير منزلقه، غادي ندير منزلقه هنا من هنا، وغادي نسد بلو ماركور باش ما نضيعش الصف. من بعد شنو مطلوب؟ غادي ندير سلسله واحده، من بعد غنمشي لهنا الاطراف ديال هاد العمل، يعني هذا غنمشي لو بغا اون اريير ولا هاد البلاصه هنا، يعني ماشي هنا، لا غادي نمشي هنا وغادي ندير غرزه حشو بحال هكا. غادي ندير غرزه حشو، غنبقى ندير غرزه حشو حتى نكمل هادشي كامل. انا وصلت هنا للغرزه الاخيره. دابا غادي ندير بحال هكا ونسد الصف ديالي وندير سلسله وندير لو ماركور ديالي باش نعرف فين وصلت. اذا
دونك هنا شنو نطلب؟ هنا غادي ندير غرزة حشو في كل غرزة فقط، غرزة حشو في كل غرزة، غرزة حشو في كل غرزة، غرزة حشو في كل غرزة فقط. شحال غادي نديرها؟ يعني هي هاد البلاصة اللي بالورد هنا ولا بالغوز. دونك هنا عندي 11 سطر، اذا غنبقى بحال هكا، كندير بحال هكا، غادي بحال هكا، غادي بحال هكا، غنبقى حتى نكمل الصف هنا ونسدو عاوتاني ندير 11 سطر. دونك ملي دوزت 13 سطر، قلت لكم 11 سطر ولكن دوزت 13 سطر. هذا صافي غادي نسد، غادي نسد هاد السطر باش ندير اللون الثاني. انا هذا غادي نديرو للاولاد، لا اذا غادي ناخذ هنا الخيط الثاني وغادي نشدو من هنا وغادي ندير ونبقى ندير هكا، يعني غادي نكمل، غادي ندير حوالي 5 سطورة ديال هاد اللون. بحال دابا هنا دات الموف، هنا دات هاد اللون هذا، دونك غادي ندير به 5 ديال الاسطر او 5 الصفوف. اذا هنا من كملت هذيك 5 سطورة، دابا شنو غادي ندير؟ يعني بقيت هنا، يعني في نهاية الصف الخامس غادي نبقى هنا، غادي نحاول نرجع بجوج ديال الغرز، يعني غنبقى في هنا باش نصيب هاد لابارتي هادي هنا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نبقى هنا، غادي ندير هنا، غادي ندير سلسلة وغادي ندير، يعني ماشي غادي نكمل الصف، لا غادي نبقى غير في هذا الاتجاه، غادي ندير غرز حشو في كل سلسلة، غرز حشو في كل سلسلة. من بعد نتلاقاو في الاخر الصف. منين غادي نوصل لاخر ديال الصف غادي ندير غرزة حشو، غادي نطلع بسلسلة وغادي نبقى غير في هذه البلاصة فقط بحال هنا، يعني غنبقى غير في هذه البلاصة خدامة فيها هكا. غادي ندير سلسلة الارتفاع وغادي ندير غرز حشو، غادي ندير غرز حشو وغادي ندير هاد السطر وندير سطر اخر. من بعد ما كملت 3 الاسطر ديالي غادي ندير تناقص في بداية السطر، يعني غادي ندير بحال هكا قد هذه. دونك هنا نكمل هاد السطر، يعني مع نكمل السطر الاخراني هكا، في بداية السطر الاخر غادي ندير تناقص. كيفاش غادي ندير ليها؟ غندير سلسلة الارتفاع، غادي ندير هنا وغادي ندخل هنا، اولاو عندي 3 غادي نخرجهم هنا تناقص، غادي نكمل هذا السطر هنا، نكمل هنا، نكمل هنا عاوتاني هنا. دونك هنا في الثلاث الغرز الاخيره غادي ندير تناقص، غندير عاوتاني هنا تناقص اخر، يعني اخر سطر غادي يكون فيه تناقص، غندير سلسله، غادي ندير 3، غندير تناقص وغادي نكمل حتى لثلاث اخر غرز وغادي ندير فيها حتى هي تناقص. غنبقى غادي بحال هكا، غرزة حشو في كل سلسلة، غرزة حشو في كل سلسلة بحال هكا، غرزة حشو في كل سلسلة هنا. دونك هنا وصلت للاخر غادي ندير تناقص. دابا شنو المعمول؟ غادي ندير جوج اسطر ديال غرز حشو، غادي ندير سلسلة وغادي ندير جوج اسطر،
ندير هنا عاوتاني هنا. ندير عاوتاني هنا غرزة حشو في كل سلسلة. فقط غادي ندير سطر اخر باش نساليو هاد المحفظة. بعد ما ساليت صافي السطر ديالي، دونك وصلت لاخر غرزة. غادي نقطع لو فيل. هاد الخيط اللي بقى لي من بعد غادي ندير ليه ابره تنظيف نخبيه. دونك دابا ساليت هذا، غادي فقط نركب واحد الصدفه هنا كما هنا. ندير واحد الصديفه باش نزيد لا بوشيط ديالي. اذا باش نصيب هاد العينين غادي نحتاج لدائره. هنا دائره كبيره بيضاء ودائره سوداء، وعاد من بعد الدائره السوداء غادي نلصقها فوق الدائره البيضاء. اذا غادي نحتاج الخيط ابيض مزدوج، ولا تقدروا تاخذوا خيط ابيض اللي كيليق بالابره ديال 4.5. دونك غادي ندير الحلقه السحريه، وغادي ندير 2 سلاسل، وغادي ندير 7 ديال الغرز من نوع نصف عمود. يعني في المجموع غادي يكون عندي 8. 2 3. نكمل الدائره ونتلاقاو. اذا من ساليت هذا الصف الاول غادي ندير منزلقه ونسد هذا الصف. من بعد غادي ندير 3 سلاسل، وغادي ندير 2 غرز في غرزه واحده هكا. غادي ندير هنا عاوتاني 2 غرز في غرزه واحده. جوج غرز في غرزه واحده. غنبقى نكمل هذا الصف. من بعد من ساليت هذا غادي نمشي لهاد السلسله، يعني 1 2 3. فهاد السلسله رقم 3 غادي ندير منزلقه، وغادي نقطع الخيط ديالي. دابا هكذا غادي نكون ساليت العين. من بعد بالنسبه للاسود ولا هاد المنطقه السوداء غادي ندير غرزه حلقه السحريه. ندير الحلقه السحريه، غندير 3 سلاسل، غندير هكا 3 سلاسل، وغادي ندير 7 غرز عمود بلفه واحده، اولا 7 ديال اللي بغيت، بحال هكا 4. دونك نكمل هاد الصف ونرجع لكم. اذا من كملت غادي نسد الصف ديالي، وغادي ندير حتى هي منزلقه، وغادي نقطع نقص الخيط ديالي. غادي نقطع الخيط ديالي وغادي نحيد الخيط. دونك هنا مزيان. دابا شنو المعمول؟ غادي ناخذ ابره ديال التنظيف، وغادي يعني ننظف هذا الخيط. بحال هكا غنبقى حتى نخبي هذا الخيط الماء، يعني الخيط ما خصوش يبقى يبان. غادي ننظف هذا الخيوط بجوج ونرجع نتلاقاو. دابا صافي درت ليهم بابره التنظيف هذه. دونك نقيت هنا مبقاش كيبان الخيط. دابا فقط غادي نجيو نلصقها بالبيستولي ديال السيليكون ولا بلصقه السيليكون، يعني غادي نقدم هنا ونجي نلصقها.
اذا هنا لصقت هاد لي زيو ولا العينين لصقتهم بلصقه السيليكون. دابا غنمشي لهاد الودينات هادو درتهم كيفاش درتهم. خديت الخيط في اللون ديال هاد الصاك، هاد لاطروس ولا هاد الصاك، ومن بعد قطعتهم بحال هكا، بحال غادي ندير دي بتي بونبون. ومن بعد هنا غادي ناخد هكا، غادي ندخل الخيط ديالي هنا، الخيوطه كامله ندخلهم هنا صافي، وغادي نحزمها بحال هكا. صافي من بعد غادي نقادهم. من بعد هنا غادي ناخد اللون الكري، وغادي ندير هاد النيف، وغادي ندير بحال هكا، غادي نطرزها تقريبا بحال شي مثلث. صافي هنا من قديت النيف، يعني بقيت غير كندير خطوط، بقيت غير كندير خطوط هكا. نتوما كيفاش بغيتو ديروه باي طريقه. صافي غادي ندير هذا الخيط اللور، وغادي نقطعو، وغادي ندير تنظيف. كان غادي نستغل الفرصه بما انني كدير واحد الابره هنا باش نديرو هاد الصدفه هادي. غادي نشوف القياس ديال اللي بغيت باش تسد به، ومن بعد غادي ناخد اللون في اللون تقريبا كيشبه لهاد اللون بحال ماغون، وغادي ندير الصدفه ديالي. صافي من بعد غادي نثبت الصدفه مزيان، وغادي نمشي ونسدها من هنا. اذا فوالا لي بتي تروس ديالي، هذا للاولاد هذا للبنات، ساهل وزوين تقريبا. فيه غرز الحشو ساهله بزاف. وهنا درت فيه هنا واحد السطيفه باش باش نسدو. دونك شكرا على المشاهده.